شيماء سالمين. عندي بكالوريوس هندسة معمارية، خريجة ملواكي سكول اوف انجينيرينج، وعندي MBA من ماسترخت. أشتغل في شلمبتشي، إحنا شركة خدمات نفطية. صار لي أكثر من 20 سنة معاهم. اشتغلت في أكثر من دولة، اشتغلت في طبعاً الكويت، في الإمارات، في مصر، في سوريا، في إندونيسيا. بديت من الفيلد كفيلد انجينير، وتدرجت في السلم الوظيفي وياهم في إدارات مختلفة. كنت المانجينج دايركتور للكويت، وهذا البوزيشن أحس أني أنا فخورة فيه ككويتية وكخليجية. اليوم أنا فخورة أن بعد أكثر من 20 سنة في هذا المجال، قطاع الخدمات النفطية، أني أكون ككويتية the most senior female من الGCC في هذا المجال. بالبداية شنو وانت صغيرة كانت طموحك؟ شنو كان طموحك؟ شنو كانت أحلامك؟ شنو كنتي تبين تدرسين؟ شنو تبين تصيرين؟ شنو كنت أبي أدرس وشنو كنت أبي أصير؟ كنت أتمنى أصير جراحة، ولا زلت باي ذا واي عندي نفس الطموح، وعندي أمل إنه one day إن شاء الله أرجع أكمل. يعني أنا عندي التعليم يعني ما يخلص، التمين طول عمرك، طول ما عندك هذا الشغف ممكن إنك تكملين. عقب ما تخرجت من الثانوية قدمت على البعثات، كنت أبي أدرس برا، وطبعاً كانوا تدريج تاخذين رأي الأهل والاقتراحات. كانت دائماً يقولوا لي حاولي إنك تدرسين شيء إنك تتغربين بذاك الوقت طبعاً علشان يكون مو موجود بالكويت. وقتها كان تو طالع بعثات هندسة العمارية. الهندسة العمارية ما كانت موجودة بالكويت، وهي لا زالت موجودة. إحنا اليوم عندنا معمار، مو الهندسة العمارية. فقدمت وياني القبول على الهندسة المعمارية، اللي هي كانت يمكن ثالث رغبة في ذاك الوقت. كنا نحط 3 رغبات بس. بيني وبينش لما يعني القبول ما كان عندي الفرحة إنه والله بروح أدرس هندسة عمارية، لأن للحين في بالي إن أنا أدرس جراحة بالذات يعني. بس بعدين مع الأهل والمشاورات وجربي وروحي أول سنة، وإذا ما عجبك وهذا رحت. طبعاً قصة الغربة صعبة، وأنا يمكن واحدة من الناس اللي أقدر أقول أنا عمري ما تعودت على الغربة. يمكن أني كنت وايد قريبة من أهلي، يمكن أن أعز أصدقائي هم أمي وخواتي، فمشوار الغربة كان صعب. بس مدامي رحت ما كنت أرضى أني أرجع إلا لما تكون عندي الشهادة. طبعاً في الجامعة كنت أخذ أعلى كريدت، كنت أخذ دين exemptions عشان أخذ 22 كريدت. أبي أتخرج بأسرع وقت ممكن. تخرجت من الجامعة ورجعت الكويت. طبعاً جاتني فرص عمل وقتها، أيام التخرج في الجامعة يعطونك في أمريكا، تيجي بعض الشركات تعطيك فرص عمل. بس أنا كان هدفي إني متى أرجع الكويت بأسرع وقت. رجعت الكويت، كنت حابة أشتغل في صراحة القطاع الخاص. كل ما أروح مكان يقولوا لي في ذاك الوقت الهندسة العمارية في القطاع الخاص تحتاج أحد عنده خبرة. مع أن أنا كنت أول دفعة بعثات برا الكويت تدرس هندسة معمارية، ولا أحد فينا أصلاً من الكويتيين ممكن يكون عنده خبرة. فحسيت إن هذا كان شوية تعجيزي. نفس الوقت قالوا لي خلاص ليش ما تقدمين أنت على ديوان الخدمة وتشوفين وين تنقبلين. طلع اسمي بوقتها في وزارة الأشغال. رحت أول مقابلة، حسيت إنه مو هذا اللي أنا أبيه. طبعاً هم يسوونك المقابلة بعدين تروحين تكملين باقي إجراءاتك. أنا أخذت ملفي ورحت بيتنا وقلت لا، لحد الآن مصرة أشتغل في قطاع الخاص. وأنا أدور وين أشتغل، جاتني مكالمة من واحدة من البنات اللي كانوا معي في الثانوية، فحتى من زمان ومكلمتها، فتقول لي شيماء أنا سمعت إنك رديتي وكذي، بس حبيت أقول لك في شركة بالأحمدي. طبعاً ذاك الوقت حتى ما كنت أدل شلون أروح الأحمدي. رحت أول مقابلة. طبعاً في المقابلة أنا ما أعرف هذه الشركة، أدري إنها شركة نفطية، بس ما أعرف شنو المجالات النفطية، لأنها لا هي تخصصي ولا عمري صراحة يعني قريت عن المجال النفطي. ففي المقابلة الله يذكره بالخير، الشخص اللي قابلني كان وقتها مدير الكويت، صديق عزيز ما زال يعني. فهو يسألني الأسئلة، فهو كان يقول لي ترى إحنا نشتغل ساعات طويلة. طبعاً أنا داخل نفسي داخلة وما راح أقول إن أنا ما أقدر، يعني حسيت إن أبي أثبت إن أنا أقدر، مع إني ما أعرف شنو المجال، يعني شنو الساعات الطويلة، هل هي مكتبية، هل هي ما أعرف. فتم يقول لي 6 ساعات
12 ساعة لما وصل 36 ساعة. طبعا أنا هني داخل نفسي قاعدة أقول هو يحاول يقول لي كذي عشان أقول لا، بس أنا ما راح أقول لا. فقلت إيه أشتغل مستمر 36 ساعة ما عندي مشكلة. شاءت الظروف إن أنا انقبلت في الشركة اللي أنا أشتغل فيها حالياً، وكان شغلي ميداني اللي هو إحنا نسميه فيلد انجينير، اللي هي شغل الحقول. طبعاً من شروط هذه الشركة لما تشتغلين فيها إنك ما تشتغلين في الكويت. فأنا اشتغلت في مصر وفي سوريا، في دير الزور، في إندونيسيا وفي الإمارات. أول رحلتي بدأت في رأس الخيمة. هم كانت ما هي سهلة، لأن رأس الخيمة في ذاك الوقت قبل 20 سنة ما كانت في رأس الخيمة اللي تشوفينها اليوم يعني. بدأت في رأس الخيمة، بعدها رجعت الكويت، بعدين قالوا لي روحي إندونيسيا. طبعاً في إندونيسيا عندي وايد مواقف صارت، لأن إندونيسيا قبل 20 سنة خلينا نقول يعني ما كانت يعني اليوم عشان تروحين تشتغلين بالفيلد في الحقول في إندونيسيا ما هي مثل اليوم. أصلاً فكرة إن البنية تروح الحقول وخليجية، طبعاً كل من يشوفك كخليجية يستنكر وجودك، يعني ليش تشتغلين كذي؟ ليش لابسة بلسوت تشتغلين في الغابة مثلاً؟ اشتغلت مرة في جزيرة واشتغلت مرة في الغابة. بدأت القصص طبعاً تطلع أكثر وأكثر لما بديت حياتي في الحقول. أول مكان كان إندونيسيا وايد كانت صعبة، يمكن من أصعب المراحل العملية اللي مريت فيها، مو لأن الشغل كان صعب، لأنه هو شغل الحقول في كل دولة نفس الشيء، يعني أنت على الرق تشتغلين نفس الشغل، يتغير يمكن الجو والناس اللي حواليك، بس الأماكن اللي إحنا كنا نشتغل فيها ما كانوا يمكن متعودين يشوفون فورنرز أو أحد من برا. أذكر مرة اشتغلت في واحدة من الغابات، فكنت أنا وواحدة كندية معاي. طبعاً الطاقم ما فيه نساء أبداً يعني، والأماكن اللي فيها الحقول ما فيها أي مرأة. فكنا نشتغل 12 ساعة من الساعة 6 الصبح لما الساعة 6 المغرب، ونرجع مرة ثانية وسط الغابة. أول سيفتي اندكشن قال ليش تراني في أسود وفي شوادي وفي عادي يعني، بس أنتوا لا تخافون، الوضع طبيعي يعني. طبعاً هو الصدق ما أقول لك ما في رهبة، أكيد في رهبة وما هو يعني شيء جديد عليك وإكسبيرينس جديدة بس داخل نفسي أنا دائماً كنت أقول إذا خطيت خطوة ما راح أرجعها إلا لما أكون مقتنعة إني أنا جربتها وما أقدر أكملها. طبعاً في من المواقف المضحكة اللي صارت في إندونيسيا إن مثلاً أول جوب رحناها هذه اللي 12 ساعة، يعني الكمباني مان اللي هو يكون مسؤول عن الأوبريشن في الكلاينت اللي إحنا نشتغل عنده، طبعاً سلم علينا وكذي، هم هو مستنكر إن إحنا بنات جايين، ويعني وليش جايين بنات يشتغلون بالحقول بذاك الوقت. فقالنا أنا بس بقول لكم شيء واحد، يتفضل. كان يقول لنا شوفوا إحنا هني ما عندنا فاسيليتيز، يعني أنت تبي ترتاح تقعد في سيارتك، وهذه في وايد أماكن يعني إحنا اليوم لما نروح الحقول في ذاك الوقت ما كانت مجهزة مثل الحقول اليوم. بس عندنا مشكلة ثانية، إن وأنت بكرامة الحمام ما في إلا واحد وما في باب. فيعني أحب بس أقول لكم، فهذه من الأشياء اللي إحنا اليوم نضحك عليها، بس بذاك الوقت قاعدين تفكرين إن شلون بنشتغل 12 ساعة، واشتغلنا 12 ساعة الحمد لله، ومرت أشهر في هذا الفيلد وطافت. هذه واحدة من التشالنجز اللي خلينا نقول مضحكة، بس بنفس الوقت كانت صعبة علينا في يعني إنك تروحين في مكان تشتغلين 12 ساعة وكذي. أتوقع حتى التشالنج ممكن يكون يمكن بهاللحظة اللي تقولين أنا شلي بهالعبالة وشلي بهالقعدة. قلت في إندونيسيا، قلت في إندونيسيا قلت وفكرت أرجع، وايد فكرت أرجع، بس ما رجعت. أرجع أذكر نفسي إنها بالنهاية هي مرحلة، يعني اليوم ما راح أتم طول عمري بالفيلد، بس عشان أوصل لازم أتعدى هذه المرحلة. فأخذتها على نفسي كأنها تشالنج، وكأنها خلينا نقول كنت أحاول إني أقول حق نفسي إنه شوف الأشياء السايد البرايت منها. تعرفت على ناس جدد، طريقة تفكير الناس مختلفة، شفت أشياء جديدة، تعلمت إن شلون تقدر تحترم الرأي الآخر، مو بس في الدايفرسيتي في الجندر، الدايفرسيتي في الفكر، الدايفرسيتي في الجنسيات، الدايفرسيتي في وايد أشياء. يمكن هذا أعطاني إكسبوجر بالفيلد أكثر، لأن ككرو عندك كل الأعمار، كل الباك جراوندز، كل الجنسيات. فهذه الأشياء يمكن اللي خلتني أصر على أنه أوكي راح أطوفها وراح تكون صعبة، وكانت صعبة. يمكن أنا أقول
من أصعب الفيلد اللي اشتغلت فيهم كانت إندونيسيا، لأنها أول شيء وايد بعيدة، ويمكن أنا بحياتي ما عشت في آسيا، والانفايرمنت كان صعب لأن تقبلهم المرأة كفكر كان وايد صعب وايد. يعني يحسسونك إنك أنت غريبة، وإنك حتى لما يتكلمون يعني يحاولون ما يخلونك أنت included في الموضوع. بس بعدين عدت إندونيسيا، عقبها يعني assignment مصر. حتى بمصر واجهتي صعوبات؟ صح. مصر اللي كانت بالنسبة لي يمكن سبرايز أكثر من ما هي الصعوبة. طبعاً أنا من الكويت، المرأة تروح الفيلد ما عندنا مشكلة يعني. رحت مصر، أول ما نزلت مصر قالوا لي إحنا بس نحب نقول لك شيء، إنه ما في قانون، ولكن الكلاينت يرفض وجود المرأة في الحقول. بسبب؟ ما يبون المرأة تكون موجودة. المهم تميت مصرة على إني أنا أروح. بعد محاولات وأنت تقدمين على البيرمت ويرفضوني ويقدم ويرفضوني، في واحدة من الشركات جزاهم الله خير قالوا ممكن تي معنا، تي جوب واحدة في كانت طبعاً مكان بعيد كذي 3-4 ساعات بالسيارة. قلت أوكي من صباح الله خير. يعني الانجينير اللي بيروح معاي كان أذكر للحين وانيت أبيض اللي رحنا فيه. أول ما ركبت كان يطالعني كان يقول لي لو سمحتي قعدي ورا. قلت هذا اللي معاي كذي الله يعين الكلاينت. المهم قعدت ورا. يعني ما كنت أخلي هذه الأشياء تكون هي سبب اللي يخوفني أو يرجعني أو يقول لي ليش. كنت دايماً أقول الشيء الوحيد اللي يخليني أرجع إذا أنا ما قدرت أسوي الجوب من ناحية العلمية، من ناحية التكنيكال. رحت هذه والله دشينا على، كانت الشركة هذه في لها مقر في الفيلد. مدير الشركة ما قصر، رحب فيني ودخلني عند المكتب وشربنا قهوة. طبعاً كانت توها مخلصة أحداث الكويت ودشينا في هالموضوع. أنا الحين أطالع ساعتي لأني بطلع بروح أسوي الجوب يعني. عقب تقريباً 1.5 ساعة كان يقول لي بس أنا بقول لك شيء. قلت له شنو؟ يقول أنت ما تدرين تحضرين الجوب. ليش ما أقدر أحضر الجوب؟ أنا ما أنصحك. ليش ما تنصحني؟ لأنه من سمعوا إن في بنت كويتية جاية وهم حتى الرق اغسلوها، فيعني أبداً ما أنصحك تشتغلين مع هالكرو. طبعاً حاولت يعني طيب نفسي إني أقنعه خلني أحضر الجوب. طبعاً الجوب خلاص عقب الفترة اللي أنا قعدتها معاه في المكتب يمكن نصها خلص. رجعت وباءت محاولاتي بالفشل إني أروح أي جوب في مصر. طبعاً وقتها كانت سوريا تحت إدارة المانجمنت اللي مالت مصر. فأنا قلت لهم إيش رأيكم أروح سوريا؟ أنا بحياتي ما رحت سوريا طبعاً. قالوا لي متأكدة تبين تروحين سوريا؟ قلت لهم إيه. قالوا لي دير الزور. طبعاً أنا ما أعرف وين دير الزور. قلت لهم إيه عادي أروح دير الزور. رحت دير الزور. طبعاً دير الزور هي على حدود العراق، هي منطقة نفطية، ولكنها يعني حتى يمكن ذاك الوقت شوارع ما كان فيها، منطقة يعني زراعية مالت مزارعين، تشوفين فيها مزارع. رحت هذه المنطقة واشتغلت فيها يمكن 4-5 أشهر، ورجعت مصر مرة ثانية، وعقبها رجعت الكويت وتميت بالكويت. طبعاً تميت بالكويت لأن بهذه المرحلة أنا تزوجت وصار عندي عيال، فاخترت إني أنا أقعد بالكويت لأن صار السفر صعب. هذه قصة الفيلم. طبعاً أنا بعدين رحت أبو ظبي مرة ثانية، بس هذا عقب ما كبروا عيالي رحت. بالبداية كونك بنت مو متزوجة، إنك تسافرين لفترات طويلة بروحك، ومثل ما قلتي في غابة، يعني لا في سيفتي لا أكو ولا شيء يعني مهيأ أن تكون في مرة بهالمكان. العائلة يعني ساندتك بهالقرار؟ شوف إذا اليوم بقول سر نجاحي إيه، يمكن أنا لما قلت لك من ساعة ما رجعت من إندونيسيا. ليش؟ لأن كل مرة أبي أرجع هم يقولوا لا أنت تدرين لازم تكملين. ويمكن لأن أنا بعدها أصلاً كنت كنت 5 سنين بأمريكا، فلما رجعت قعدت يمكن 4-5 أشهر ورديت سافرت. ساندوني إيه، لأن كانوا دايماً يقولي أني أقدر، إن إذا حطيت مخي في الموضوع وإني يعني أصريت عليه راح أقدر. فما واجهت هذه المشكلة، بالعكس كانوا سند أكثر من ما هم كانوا معضلة في إني أنا ما أقدر أكمل. شو اللي تغير من ذاك الوقت لليوم؟
شوفي، اللي تغير طبعاً اليوم الفيلد مو نفس الفيلد أول، من ناحية أن التجهيزات، من ناحية الاستعدادات، من ناحية أن اليوم فكرة الناس بدأت تتغير شوي شوي حسب طبعاً أنت في أي فيلد، في أي دولة، في أي مكان. باي ذا واي، فكرة المرأة أنها تروح الحقول هذه مو إنه شيء مستنكر أو إنه صعب علينا بس إحنا في الوطن العربي، هذه حتى برا. يعني أنا أقعد مع ناس وايد من أوروبا، من أمريكا. إيه هي فكرة وجود المرأة في هذا العالم الرجولي شوية مستنكر. هل اليوم أسهل؟ طبعاً اليوم أسهل. اليوم في فاسيلتيز وايد هيئتها الشركات لوجود المرأة. مستنكر لأنه ممكن غير لائق، صعب، يبي له يعني مثل ما قلت، إذا أنا بأويل ريج بالصحراء حر، قاعدة بين يعني ناس ما أعرفهم وبنت يعني معظمهم مثل ما قلت ريايل، فإنها بروحها ومقطوعة ممكن غير لائق أكثر من إنه مستنكر. شوفي، هو يمكن يكون في الزمن الأولي غير لائق. يعني أنا أقول لك واحدة من المواقف اللي في دير الزور. أنا لما كنت أروح الفيلد بذاك الوقت ما كان في موبايل، فأنا مرة قعدت شهر رمضان كامل ما أقدر أكلم أهلي إلا من الراديو روم، والراديو روم هذا شيء لاسلكي، يعني تدوين ألو يمكن عقب 5 دقائق ترد عليك الألو مرة ثانية. اليوم الموبايل والفاسيلتي مالت الكوميونيكيشن اللي موجودة في كل مكان سهلت هذا الشيء. صعوبة حر وبرد، شوفي أنت حسب كل واحد وشون يبي يتأقلم مع الوقت. أنا لما اشتغلت في دير الزور أذكر في مرة من المرات، دير الزور منطقة باردة. في ذيك الليلة كان عندنا جوب تبتدي الساعة 12 بالليل، وكان الماي على الرق من كثر البرد آيس. فلما تشتغلين بإيدك خلاص أنت أصابعك ما تحسين فيها، نملت. ونفس الشيء بريولك. كان معايا الله يذكره بالخير واحد مصري كان يقول لي عشان تدفين لما تلبس، قبل ما تلبسين وانت بكرامة الجوتي لبسي تشيس نايلون. طبعا أنا وقتها قلت يعني شنو يا معقولة هذا الكلام صحيح؟ إيه، لبست تشيس نايلون واشتغلت بديك الليلة وما حسيت في البرد. هل أنت تقدرين تأقلمين مع الجو؟ إيه. هل المرأة ما تقدر؟ في ريايل ما يقدرون. اليوم إحنا عندنا وايد من الشباب، ما بقول الكويتي، الشباب عموماً ما يتحمل حياة الفيلد. حياة صعبة، لكن اللي يصبر الواحد عليها إنها مؤقتة، إنها مو جوب راح أسويها طول العمر. يعني إنها بالنهاية كم سنة، 2 3 سنين ماكسيموم كمهندس أنا أتكلم، وبعدين الواحد بيطلع منها. هذا الواحد يقدر يتحمل 1 2 في ناس ما تقدر. أنا شفتها. كل ما تنظرين للمستقبل وتشوفين اللي جاي تقدرين تتحملينها. أنت كان عندك أسرة مساندة، هل كان في عندك زميلات أسرهم لا قالوا لهم؟ في وايد، وهي ودها وايد تطمح إنها تسوي هالشيء. مو بس بنات، في شباب. يعني أنا في وقت من الأوقات في الكارير مالتي كنت انشارجة في الكويت، فكنت عندي أوظف وايد كويتيين. كان في شباب أهلهم ما يرضون يروحون الفيلد، يقولوا أنت شلون تقعد شهر مثلاً تنام بالصحراء وكذي. فالفكر مو بس للمرأة. اليوم أنا شفت وايد شباب أهلهم ما يتقبلون فكرة، يمكن إحنا العمل اللي بالإيد، إحنا وايد ننظر لأن المتخرج من الجامعة لازم يكون عنده عمل مكتبي أكثر. يمكن فكرة الشغل في الإيد والساعات الطويلة ستيل لما الحين الناس تشوفها أنها يعني مثل ما قلتي ليش تسوي كذا. بس حسيتي إن يعني بهالمواقف لما يشوفون إنه ليش واحدة جاية عندنا بالأويل فيلد، حسيتي إنك لازم يعني في عشان تثبتين نفسك تسوين دبل الشغل بس عشان تراويهم إن أنا نفسكم، أنا لي مكان هنا؟ بعض المرات، بس ما كنت أحب أسوي هالشيء، لأن أنا بالنسبة لي ما كنت في كومبيتيشن مع أي رجل، أنا كنت في كومبيتيشن مع نفسي. كنت دايماً أقول حق نفسي أنا اليوم شلون تغيرت عن أمس أو الشهر اللي طاف. ما كنت أخلي اللي قدامي يعني كرجل خلينا نقول في هذا المجال يكون هو الكومبيتيشن مالتي، فيمكن ما حسيت فيها وايد. كنت أحس إن بعض الناس، طبعاً أنت تختلطين في وايد باك جراوندز، بعض الناس تحب تشوفك مثل ما قلت تفضلتي تثبتين نفسك أكثر أو تسوين أكثر عشان تثبتين وجودك. بس أتوقع هذا في كل مكان، يعني مو بس في العمل النفطي اليوم. فتفضلين الخبرة على الشهادة لما يونك نيو أبليكنت؟
شوفي أنا بالنسبة لي ويمكن هذا الشيء حتى أقوله حق ولدي الحين هو رايح أول سنة جامعة. الشهادة شيء ضروري، لازم الواحد يكون متعلم، لازم يكون عنده البيسكس. ما أقدر أقول إن الواحد ما يصير متعلم، بس سنين الخبرة ما تقاس. اليوم أنا ما أقدر أقيس 5 سنين خبرة مالتي ب5 سنين خبرة واحد ثاني في نفس المجال، لأن اللي أنا مريت فيه ب5 سنين مختلف تماماً عن اللي شخص ثاني مر فيه. هل أفضل الخبرة على الدراسة؟ لا. إذا بتسأليني كشيء ما اليوم عندي 2 applicants، واحد عنده خبرة وواحد عنده شهادة. أنا دايماً أقول أفضل أشتغل مع الشخص اللي عنده القدرة أو حاب يطور نفسه. في ناس عندها هذا الإحساس إن أنا دايماً أبي أكون أحسن وأتعلم شيء جديد، سواء عندي خبرة أو عندي شهادة. وفي ناس عندها 10 سنين خبرة وشهادة يمكن حتى تكون PhD، بس ما عنده هذا العطاء داخل نفسه إنه هو يبي يتعلم شيء جديد، يبي يطور. أنا أحب أبذل مجهود مع الشخص اللي ما يعرف ويبي يتعلم، على أن الشخص اللي عنده خبرة وواقف مكانه وما يبي يتقدم ويتعلم. أحس هذا العطش في أنك أنت تبي تتعلم شيء جديد يضيف للشخص أكثر، وهذه الخبرة اللي الواحد يكسبها، إنه يصير فلكسبل في أنه هو يتعلم اللي مر. بس يعني خبرتك والإكسبيرينسز هذه ممكن تكون يعني فتح باب حق أحد، لا هذا مجال ممكن أخذ فيه وفي غيري يسووا هالشيء ووصلوا وقادرين يسوونه، فهم أنا أكون قادرة. خاصة يمكن إحنا عندنا بالمنطقة القطاع النفطي شيء أساسي دولة ومرغوب، خلينا نقول حتى من ناحية compensation من المعاش والهاي الأشياء. لكن لو نشوفها من جانب ثاني إن هي لا ممكن إنها تكون طموحك، لأن بالوقت اللي الناس كانت تحلم فيه أو البنات يحلمون إني بتخرج وبتزوج، أنت كان حلمك شيء ثاني. شنو كان حلمك؟ كان حلمي إني أوصل شيء، أحقق نجاح. طبعاً هو النجاح يعتمد على كل مرحلة. شوف واحد يمر في مراحل في حياته. يمكن حلمي لما كنت متخرجة من الثانوية غير عن لما تخرجت من الجامعة، غير عن لما أول اشتغلت، غير عن لما صار عندي مسؤولية وبيت وعيال، غير لما كبروا عيالي وتطورت يمكن في الوظيفة. هذا شيء يلعب دور في إن الأحلام تتغير. العمر يغير الأحلام، الظروف اللي احنا نمر فيها تغير الأحلام. أكبر مثال كورونا اللي احنا فيه اليوم، 2 تقريباً من شلل العالم كله. شلون الواحد يقدر يتأقلم ويغير. ما عندي نفس الحلم. أقول يمكن حلم إن تكونين شلون أقولها، يعني ممكن حلم الوصول، حلم إن تكونين ناجحة، حلم العطاء، حلم هذا أوكي موجود. لكن ما عندي حلم إن أنا لازم أصير مهندسة وأوقف. أحب أنا بالنسبة لي لازم واحد يكون مرن حسب الظروف اللي أنت تمرين فيها. لما كنت خريجة من الجامعة غير ظروف، يعني لما صرت أم وعندي مسؤوليات، غير عن لما كبروا عيالي الحين وشنو تغيرت مسؤولياتي، تغيرت الاندستري، في وايد أشياء فتغير. أحس الواحد لازم يكون مرن في أن حتى أحلامه أو اللي يبي يحققه يكون واقعي مع الظروف اللي حواليه. شلون وازنتي بين الأمومة والعمل؟ شوفي هو ما في خلينا نقول ريسبي كذي الواحد يقول بسوي 1 2 3 ويصير عندي بالانس. بس أنا دايماً كنت أذكر نفسي إن اليوم عشان الواحدة تكون ناجحة في علاقتها مع عيالها it's about the quality of time، مو كم ساعة أنا أقعد معهم. فيمكن حرصي على هذا الشيء. أنا طبعاً أشتغل ساعات طويلة حتى كمكتبية، يعني إحنا شغلنا لما المغرب خلينا نقول على ما نرجع المكتب، في أشياء معينة كنت أحرص عليها إني ما أفوتها. مثلاً لازم أسمع عن يومهم قبل ما ينامون، سويتش أوف كل شيء، ولا تليفون ولا أحد ولا شيء، أنا وهم أسمع بالتفصيل. يعني هذه ساعة إني أسمع عن اليوم هذه ما أطوفها ولا زلت أسويها. يمكن ما أطوف أي أكتيفيتي هم يمرون فيه. يعني أحاول أنسق جدولي. هل أنا اليوم أقول أنا الأم اللي قعدت 24 ساعة مع عيالها؟ هذا ما أشوف أنه مقياس على نجاح الأمومة. أنا ممكن أكون قاعدة في البيت يعني ألعب تلفوني ولا أشرب قهوة مع أحد، ولا ما أعطيت هذا الوقت. بالنسبة لي الوقت إيش كثر وقت وأتنشن تقدرين تعطين طفلش. طبعاً يعتمد
في مراحل عمرية مختلفة. أحس هذا سبب، يعني أنا أشوف نفسي ناجحة إن شاء الله أكون ناجحة يعني كأم، بس أحس هذا سبب اللي ساعدني إني أقدر أطور. ثاني شيء إني أنا حاولت بقدر استطاعتي إني أربيهم على إنهم يكون independent في أشياء وايد من في سن صغير كانوا يسوونها بروحهم. يمكن اليوم لما أقول حق أحد إن مثلا ولدي بهالعمر أو بنتي كانت تسوي كذي، الناس تقول لك لا حرام، شلون خليتيهم يسوون كذي؟ بس هذا ساعدني، صقل شخصيتهم، وساعدني أنا في إني في بعض الأشياء أقدر أعتمد عليهم في إنهم يسوونها، مو كل شيء أنا كنت أسويه. شنو تقولين حق اللي توصل مرحلة إنها تكون أسرة وتقول لك لا أنا خلاص راح أترك الوظيفة وراح أقعد بالبيت لأن ما راح أقدر أسوي الاثنين؟ أوكي، شوف يعني يمكن هذا الجواب يكون شوي مختلف، بس أنا ما أحب فكرة إن الناس تحسس المرأة أو البنت تحس إن الأمومة معضلة أو إن الأمومة شيء لازم توقف حياتها لأنها صارت أم. بالعكس، اليوم حتى بالدين يعني الأمومة شيء فرحة، المال والبنون زينة الحياة الدنيا. يعني الله سبحانه وتعالى قال لنا إن هذه فرحة، هذا شيء مفروض يضيف لحياتي، مو إنه يخليني أوقف حياتي. شلون أنا أسوي البالانس؟ طبعاً يعتمد علي، بس أنا عمري ما راح أسمح إن في يوم من الأيام أحس أو حتى أحسس أبنائي إن أنا كان عندي طموح وآمال وكنت أحب أعطي وبسبب وجودهم توقف. لا بالعكس، بسبب وجودهم أنا وصلت، بسبب وجودهم أنا أعطيت أكثر، بسبب وجودهم أنا اليوم قاعدة هني أتكلم عن 21 سنة خبرة. اليوم صح أهلي ساعدوني في البداية، بس عيالي وايد ساعدوني في إني أنا أوصل المكان اللي أنا بيه. فالعيال أو تكوين الأسرة المفروض يكون addition للحياة اللي إحنا فيها، يكون زيادة طموح، زيادة عطاء، ما يكون معضلة في إني أنا أوقف حياتي أو إني ما أكمل اللي أنا أبيه. يمكن إحنا نشوفها في الحريم أكثر، إن اللي يسمونه الذكاء العاطفي شوي إحنا مو واصلين فيه للمستوى المطلوب. صح. الثقة ممكن تكون ما بقول معدومة لكن تقل لما تكون أم، لأنها تشوف إن لا أنا ما قاعدة أعطي الوقت الكافي للعمل، فلازم أختار بين الاثنين. يعني دائما يكون لازم أختار شيء واحد أقدر أنا أفوكس عليه. ممكن تكون هم نظرة النمطية للمجتمع، إن لما واحدة تكون أم أو يكون عندها بلشت تكون أسرتها ما راح تقدر تقدم بالمستوى الكافي لما كانت هي يعني غير مرتبطة مع أسرتها. تشوفين هذا الشيء مفقود إحنا عندنا؟ شوفي، أنت قلتي كلمة وايد مهمة، المجتمع. للأسف الشديد، للأسف الشديد في عندنا وايد ناس تعيش على نظرة المجتمع. أنا أحترم نظرة المجتمع وأقدرها وأمشي على عاداتي وتقاليدي وكل شيء، بس ما خلي المجتمع يتحكم في اختياراتي أو طريقة حياتي أو تربيتي لعيالي أو شلون أنا أبي أوصل. اليوم في كل مجتمع في ناس راح تكون ضد اللي أنت تسوينه، ضد اللي إحنا اليوم قاعد نسويه. يمكن حتى اللي تطلعين وتتكلمين وكذي، بس هل إحنا اليوم نرضخ لهذا النوع؟ ليش؟ السؤال اللي تسأله نفسها ليش؟ هل أنا مسوية؟ أنا دائما أقول حق نفسي طول أو حق بنتي، طول ما هو لا عيب ولا حرام ما حد يقدر يحاكمني عليه. المجتمع له نظرات مختلفة، مجتمعنا تغير، نظرة المجتمع الأولية مختلفة عن نظرة المجتمع اليوم. المجتمع ما يقدر يقول لي شلون أربي عيالي، المجتمع ما يقدر يعيش في بيتي. الشيء الثاني اللي توش تفضلتي فيه، الوقت. شنو الوقت؟ شنو يعني الوقت؟ الوقت إن أنا اليوم عيالي لما كانوا يروحون المدرسة أنا كنت كل يوم الصبح أشوفهم يروحون المدرسة يرجعون المدرسة، أنا كنت ما أتغدى معاهم صح، بس أتعشى معاهم كل يوم، نسوي activities وايد. يمكن أنا من سبب الأشياء اللي ساعدتني أكثر، شوفي اليوم عندك حياة العملية والحياة في البيت والحياة في المجتمع، عشان تكونين ناجحة فيهم كلهم صعب، عشان الواحد يكون واقعي مع نفسه. بس السؤال where do I sacrifice? Where do I give more or less؟ أنا بالنسبة لي اخترت أقلل من ظهوري الاجتماعي وحياتي الاجتماعية وأفوكس على شغلي وعيالي. فلما يتقسم الوقت أؤدي واجباتي الاجتماعية، يمكن أنا حتى مقلة فيها، بس
أعطي وقتي الأكثر لعيالي. الوقت بالنسبة لي مثل ما قلت لك هو الكواليتي من الوقت. يعني هل أنا اليوم مثلاً لما أقعد معاهم أعطيهم الفول أتنشن مالي؟ هذا اللي عيالي محتاجينه، مو الساعات وعددها اللي أنا أقعد فيهم. وطريقة تربيتي لعيالي ما دخلت المجتمع في حياتي، يمكن رفضت تماماً دخول المجتمع في حياتي. حاولت أكتسب يمكن من المجتمع البوزيتيف سايد، بس القرار قراري، لأن أنا اللي بعيشه، أنا اللي بصك بابي في بيتي اليوم وأعيش فيه. هل أنا اليوم المجتمع يقدر يقول لي ما أقدر أكون أم زينة وأم عاملة؟ شنو يعني أم زينة؟ شنو يعني؟ شنو الديفينيشن مال أم زينة؟ اللي تقعد في البيت وما تشتغل؟ مو شرط. اليوم إحنا ما نقدر نقول كل واحدة قاعدة في البيت ربت جيل ناجح، ولا واحدة كل واحدة اشتغلت أهملت عيالها. أنا ممكن أهمل عيالي وأنا ما أشتغل. أنا ممكن أكون مشغولة في عزايمي ومجتمعاتي وطلعاتي وحياتي الاجتماعية وأنا إنسان ما أشتغل. فيعتمد على البالانس. بس أنا من رأيي إن اليوم إذا في نصيحة أقدر أقدمها عن ماي إكسبيرينس للبنات، أنتي صاحبة القرار، ما هو المجتمع اللي لازم يحدد. أنا ما أقول نطلع عن نطاق احترام المجتمع، لا، بس ما يقرر لي المجتمع إيش كثر أقعد مع عيالي وإيش كثر أشتغل وين أوصل وشنو يعني النجاح. نجاحي ترى اختلف عن نجاح ديفينيشن النجاح عندك أنتي. شنو نجاحي مع عيالي؟ شنو يعني أم ناجحة؟ اختلف من واحد لواحد. فما نخلي المجتمع يعلمني أو يسيرني في اتجاه هو يشوفه نجاح. يمكن أنا ما أشوفه نجاح، يمكن أنا نجاحي اليوم مختلف تماماً عن الديفينيشن مال المجتمع. فأنا يمكن هذا الشيء اللي ما حسيت أثر فيني، لأن أنا ما سمحت لي يأثر فيني. ولو كنت بمشي على رأي المجتمع، وايد ناس كانوا يقولون شلون تروحين الفيلد وشلون تشتغلين، شلون تهدين عيالك تشتغلين المغرب. ما أدري، ما حسيت إني أنا دخلت المجتمع أو رأي المجتمع في خياراتي. أصعب موقف ويمكن أكثر موقف أثر فيك نفسياً بالعمل؟ ممكن كان نقطة تحول بالنسبة لك. نقطة تحول إني صرت أم. يعني حسيت إن هذه جمب كبير، إن أنت مو مسؤولة عن نفسك، مسؤولة عن يعني شخص ثاني أنت بتجيبينه للحياة، بتعلمينه شلون يعيش. فهذه بالنسبة لي أصعب شيء. يمكن أصعب شيء نظرة الناس في العمل للأم العاملة. يعني في وايد مرات أحاول إن طبعاً أنا ما أدخل بيتي في العمل، ما أدخل أسرتي، ما أجيب حتى، يمكن أحاول إني ما أدخل في مجال إن لأن أنا مرأة وعندي أسرة وكذي مثلا ما أقدر أسوي كذي أو ما أقدر أروح هني، لأن أوريدي في نظرة مسبقة. لأن المرأة لما يصير عندها عيال أو للأسف لما يصير عندها أسرة عطائها يقل. هذه التشالنج اللي الحمد لله الحين قدرت أتعداها يعني، بس في البداية كانت صعبة. يعني مثلا إذا كان في أسايمنت، هل هم يفكرون يعطونه لك أنتي لأن عندك عيال، ولا يعطونه حق رجل اللي هم حتى لو عنده عيال يشوفونه فري؟ في البداية كانت صعبة، لأن في بعض الناس للحين عندها هذه النظرة. يمكن هذا سبب إن أنا قبل خلينا نقول 7 سنين أخذت خطوة ورحت أبو ظبي، قعدت 3 سنين أنا وعيالي هناك عشان أثبت إن هذا الشيء يعني أكسر هذا الحاجز اللي كان شوية موجود يمكن في نظرة إن المرأة اللي عندها عيال أو المرأة لما تصير عندها بيت ومسؤوليات ما يكون عطائها أو قدرتها على أنها توصل مثل المرأة السنجل. يمكن هذا أصعب شيء أو أكثر تشالنج مرت علي، بس قدرت يعني ألاقي وي إني أتغلب عليها. بس للحين في ناس عندهم هذه النظرة. مسج تبين توصلينها حق أي واحدة قاعد تسمعك الحين؟ شوفي، يمكن أول شيء أنا مثل ما قلت لك ما أؤمن بالفشل. وليش ما أؤمن بالفشل؟ لأن اليوم ما في شيء اسمه فشل. كل experience تمرين فيها الإيجابيات والسلبيات.
يمكن هذا إكزامبل أنا قلته قبل هالمرة، أن أنا دايماً أحاول أمرن عيني في فرق بين أنت شلون تنظرين للموقف. أنا دايماً أقول أن العين في عينين، عين الذبابة وعين النحلة. اليوم إذا عندنا لوحة أو منظر طبيعي أو شكل، يعني الذبابة تشوف شيء والنحلة تشوف شيء تاني. الذبابة دايماً تشوف وانت بكرامة الوسخ أو الزبالة أو الشيء اللي إحنا ما نستسيغه، بس النحلة دايماً تشوف البوزيتيف سايد، تشوف الوردة، تشوف اللون الحلو. في كل اكسبيرينس تمرين فيها في أشياء صعبة وما توصلين لها، وفي أشياء توصلين لها. عشان كذي ما أقول إنه في فشل، حتى لو كنت سويت بروجكت وما نجحت فيه. صح، يمكن ما وصلت للجول مال البروجكت، بس استفدت أشياء، تعلمت ليش ما وصلت للجول، تعلمت، اشتغلت مع ناس يدد. في أشياء بوزيتيف لازم تكون موجودة في كل اكسبيرينس إحنا نمر فيها. يعتمد عليك أنتي شنو تبين تشوفينه. لازم تعلمين نفسك إنه دايماً في شيء أنتي تعلمتيه. لازم تكونين open إنك تعلمين شيء جديد. يعني أنا في الكارير مالتي كنت موبايل أشتغل، إحنا شغلنا يعتمد على إنك أنتي تكتسبين الخبرة من دول مختلفة. أول ما يتولدي بدر قلت لهم أنا ما أقدر أكون موبايل. أول رد علي في ذاك الوقت المانجر قال لي شيماء you will limit your career، ما راح توصلين، لأنك أنت راح تختارين تقعدين بالكويت، وبالنهاية بالكويت في جوبات معينة، يعني تقدرين تصعدين في السلم الوظيفي، لكن توصلين مرحلة خلاص وصلتي أعلى شيء. يمكن هذه المسج خلتني أصر أكثر إن أنا لا راح أوصل، وخدت كل الجوبس، كل اللي يخطر على بالك. حتى في جوبات يمكن تعتبر سكرتارية، ما قلت لا. ليش؟ لأن هدفي إني أنا أتعلم. كل جوب تاخذينها تتعلمين منها، بس شلون أقدر أوصل. ما سمحت لهذا المسج إن أنت إذا قعدتي بالكويت ما راح توصلين يحطمني أو يقلل من وصولي. يمكن وصلت فترة غيري وصل أسرع، ما يخالف، بس أنا اليوم اخترت عائلتي. فهي خيارات في الحياة. مو عيب إن أنا أقول راح أخذ بريك من يمكن التقدم الوظيفي اللي أنا فيه، لأن أنا عندي برايورتي ثانية اللي هي عيالي في سن معين كانوا محتاجين الفوكس مالي. بس I will never quit. I will never say إن أنا لأن عندي عيال أو لأن عندي أسرة أنا ما أقدر أوصل. فالمسج مالتي حق كل واحدة اليوم تكون أسرة، عمرها الأسرة ما كانت معضلة. الأسرة لازم تكون دعم ودافع للوصول، ما تكون تردك لورا. فلازم نختار صح، ولازم إحنا نحدد البرايورتي مالتنا، شنو نختار وشنو نبي وين نبي نوصل. ودايماً أقول مثل ما أنا وصلت كل من يقدر يوصل. طبعاً نمر في مراحل مختلفة. الشيء الثاني لازم نكون فلكسبل، المرونة. لازم نتأقلم مع الظروف، لازم نكون واقعيين. يعني أنا لما أخذت بريك أول ما جبت عيالي وقلت أوكي بتأخر في التقدم الوظيفي مالي، بس بسوي الستيب مالتي لأنه صار عندي responsibilities. أول ما حسيت إني أقدر رجعت مرة ثانية. غيرت الأوبجكتيفز مالتي، صاروا اليوم مور عيالي. كورونا أكبر مثال. اليوم تشوفين في ناس تغلبت على التشالنجز مالت كورونا بذكاء. وأنا دايماً أقول أذكى ناس شفتهم صراحة هم الانتربرنورز مالت الكويت. اليوم لما وقفت المطاعم في ناس ياتوا بفكرة كوك أت هوم، فكرة جبارة. يعني اليوم ما خذوا إن المشكلة حبطتهم وإنهم سكروا وما يدرون يسوون شيء، صاروا فلكسبل. اليوم المرونة مع الموقف. ما أقدر أنا أقول لأن صارت لي هالمشكلة ولا لأن مريت في هالظروف أو تغيرت ظروف حياتي، أولوياتي اختلفت. أنا راح أوقف خلاص. أنا أول كان عندي طموح واليوم ما أقدر أحققه، أبني طموح ثاني. خلت تصير عندي أحلام جديدة، خلي يصير عندي طريق ما هو سيدة، يمكن ما يخالف أمر فيه، أقوم وأطيح وأقوم. أنا ما مشيت في الكارير مالتي كلها سهلة، بس إيش كثر تطيحين يوم سنة شهر طول العمر ويكوت. هذا الشيء لازم أنتي تحاولين إنك ما تطيحين فيه وتقدرين تقدمين أكثر فيه.
شكراً شيماء، شكراً لوجودك، والأهم شكراً لإيجابيتك حبيبتي لأنها مشكورة. يعني شيء مو طبيعي. حبيبتي مشكورة، وشكرا على اللقاء الجميل، وإن شاء الله نشوف أكثر. إن شاء الله. حبيبتي حياك تسلمين. الله. الله يحييك.